اجيب لك ايه يا غالي؟ تمن تركي وتمن حلواني وعلبه تونه. ايوه اجيب لك ايه طيب؟ عايز ايه؟ بقول لك تمن تركي وتمن حلواني وعلبه تونه يا عم. بتقول ايه؟ طب شاور. طيب انا مش تمن تركي، جبنه تركي، جبنه تركي وتمن حلواني. السلام عليكم. انا مش سامع انت بتقول ايه ولا عارف انت عايز ايه. طب لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله. عايز بقاله نص ساعه واقف مش عارف هو عايز ايه. طب شاور لي يا غالي. تمن تركي، تمن طب تركي، انت تمن سامعني تركي. انا شاور لي. طيب فين عايز من قلبك؟ ده ايه؟ هنا عايز قد ايه؟ تمن تركي وتمن حلواني. بكام على الميزان ده؟ دي انت يا عايز عم انت بتكلم نفسك وفي حد بيتكلم؟ وفي ايه يا عم؟ يا عم مشينا. ترشت يا عم انت كمان ولا ايه يا عم؟ ب 10 جنيه لانش. طب بس ب 10 تركي؟ اه و10 لانش. انا عايز العب بيه. وفي ايه يا جماعه؟ انا مش سامع حد بيتكلم اصلا، بس بكلمك مش فاهم مين اللي بيتكلم اصلا. وفي ايه يا جماعه؟ انت ترشت ولا ايه يا جماعه؟ بص يا باشا، طب خد اكتب لي اللي انت عايزه هنا. عبيط. طب انا مش سامع انت بتقول ايه. اكتب لي اللي انت عايزه. اكتب. انت يا عم ترشت يا عم ولا ايه يا عم؟ بص امسك القلم كده هم اهو. وقفوك هنا يا عم ازاي يا عم؟ يا باشا انت ليه ما تكلمنيش؟ طيب انا عايز امشي. وانا مش فاهم بتاع ده يا عم من هنا يا عم. اكتب ايه؟ ما انا مش فاهم. انا ايه اللي ما انتش فاهم يا عم؟ في ايه يا عم؟ في انت عايز بس قول لي. ايه اللي في ايه يا عم؟ بقول له مش تم سامع. تركي، ايه اللي مش سامعني؟ هو عايز ايه؟ مش انت انت هو ولا ايه؟ انت بتقول ايه؟ طيب انا مش سامع. عايز ايه؟ طب اعبي لك ايه؟ انا عليكم. مش فاهم هو عايز ايه. ورحمة الله وبركاته. مالك بس؟ في بسطرمه في بسطرمه ان شاء الله وخمسه جبنه كريمه. هو في ايه يا جماعه؟ ما هو سامعك اهو. يا باشا عايز هو اجيب لك فين؟ ايه؟ انا مش فاهم. انا ايه اللي مش فاهم؟ عايز اجيب لك مالك ايه؟ يا طب عم؟ شاور على حاجه. ما انا بقول لك خد اكتب. اكتب ايه يا عم؟ يا عم اكتب. ثواني. انتوا هتجنونا يا جدعان ولا ايه؟ اكتب. انت لو سامعني اكتب. يا عم اكتب ايه يا عم؟ ده من هنا يا عم. بتتعصب ده ما احنا مش سامعين. ساكت يا عم انت هو يا عم. سامعينك. مش سامعين؟ هتسوريني؟ فكر بقى. اجيب لك مشينا ايه؟ انا طب غالي. يا عم انتوا مطروشين يا عم انت هو ولا طب ايه؟ مشينا انا غالي يا معلش. عم خليه يكتب. اكتب ايه يا عم؟ شيل يا عم البتاع ده من هنا. بلا اكتب بلا بتاع يا عم فكنا يا عم. اكتب ايه؟ يا غالي مشينا عشان مشينا مش هنطلع كده. يا عم تمشي ايه يا عم؟ انت عايز ايه من الثلاجه من هنا؟ يا عم اجيب لك ايه يا باشا؟ يا عم مش عايز حاجه يا عم، مش عايز حاجه يا عم، مش عايز حاجه من عندكم يا عم. بس يا سعادة البيه أنا نفسي أعمل حاجة. أنا نفسي أعيط. يا عم بص لي انت سامعني؟ طب انت اتكلم كده، قول انت عايز ايه من الثلاجه وانا اخليه، انا اكلمه وانا اخليه يجيب لك اللي انت عايزه. يا عم سيبنا عيط يا عم. احنا مش اجيب لك سامعين. ايه؟ مش سامعين ايه؟ امشي يا عم شاور انت له اهو. خليه يبص لي. اوزن لك الميزان. يا عم عايز تمن تركي يا عم انت ايه يا عم؟ هو شاور على اللانشون بس مش عارف هو عايز قد ايه. يا عم قد ايه يا عم؟ طب اكتب لي. هو شاور على اللانشون بس مش عارف عايز. يا عم ورق. ما هو عطيته. شيل يا عم البتاعه دي يا عم انت. اكتب انتوا لي. يا جدعان مطروشين يا جدعان. انا مش سامع. ايه يا عم انت كمان؟ يا عم اقعد ساكت انت يا عم. انا مش عارف اساعدك مش عارف. بس يا عم سامعك بيهزر معاك. يا عم اللي انت يا كل عم ده مش حقيقي وكل ده ملل احنا بنعمله يا عم هو في كده؟